مرحبا. اليوم حنعمل سوا كوكيز بالجوز أو مثل ما بيسموها بالمغرب غريبة القرقع، وهي عبارة عن كوكيز بالجوز وخالية من الجلوتين. المقادير اللي حنحتاجها للوصفة هي نص كيلو من الجوز، 80 جرام من سكر جوز الهند، بيضتين بنكون فصلنا الأبيض عن الأصفر، بنحتاج كمان سكر جوز الهند مطحون، شوية مستكة، بيكنج باودر، قرفة، زيت جوز الهند وشوية ملح. المقادير بتلاقوها بصندوق الوصف. أول شي بنطحن الجوز مثل ما شايفين لغاية ما ينعم. بنضيف السكر فوق الجوز المطحون، وبعدين القرفة، البيكنج باودر، المستكة اللي طحناها مع شوية سكر، وأخيرا الملح. بنخلط المقادير الجافة سوا. بعدين بنضيف صفار البيض، زيت جوز الهند، وبنخلط جيدا. بنضيف ملعقة طعام عسل، وبنرجع بنخلط كل المقادير لغاية ما تتماسك العجينة. مثل ما شايفين صارت العجينة متماسكة. بعدين بنجيب مقدار ملعقة طعام وبنشكل الكوكيز مثل ما شايفين. فيكن كمان تحطوا شوية مية زهر على ايدكن وانتوا عم بتشكلوا الكوكيز مشان تعطيهم نكهة خاصة. هذا بالطبق اختياري. بعدين بنحط الكوكيز يلي جهزناهم أول شي ببياض البيض، وبعدين بنحطهم بسكر جوز الهند المطحون. بنضغط شوي من فوق على الكوكيز لنشكلهم مثل ما شايفين. وهيك صاروا جاهزين لنفوتهم على الفرن على درجة حرارة 180 درجة لمدة 10 دقايق. هون الكوكيز بعد ما خبزناهم بالأول بيكونوا كتير طرايا، بنخليهم يبردوا أقل شي 15 دقيقة قبل ما ننقلهم على صحن، لأنه مثل ما قلت قبل بيكونوا كتير طرايا. فيكن ترشوا عليهم من فوق شوية من سكر جوز الهند المطحون،
هون الكوكيز بعد ما ارتاحوا 15 دقيقة مثل ما شايفين تماسكوا وبطلوا طرايا. إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. ما تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة، وألف صحتين.